خلينا نركز على 5 أشياء مهمة جدا كيف الإنسان يحصن نفسه ويبدأ بنفسه. جميل وعلا. أولا، أول شيء يبدأ بتحصين نفسه يحرص على قضية المعوذتين، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قرأ قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، وقل أعوذ برب الناس 3 مرات إذا أصبح و3 مرات إذا أمسى كفتاه من كل شيء. الله أكبر. احنا نبدأ الآن. 1 أولا المعوذتين كفتاه. طيب تخيل هذا الإنسان الذي قرأ المعوذتين يوم أن يصبح فكفته من كل شيء، أي شيء. طيب النبي صلى الله عليه وسلم أمرنا أننا دبر كل صلاة أن نقرأ المعوذتين. نعم. فتخيل هذا الإنسان قرأ المعوذتين وهو محصن كفتاه حتى المساء. فتخيل هذا الرجل صلى ثم قرأ المعوذتين 5 مرات. شوف كيف الحصن له. المعوذتين قال: كان النبي يسير، يقول عقبة بن رافع: كنت أسير أنا والنبي صلى الله عليه وسلم في ليلة مطيرة، فكان النبي يتعوذ، فقال: تعوذ. قلت: بما أتعوذ يا رسول الله؟ قال: تعوذ بالمعوذات، فما تعوذ متعوذ بمثل ما تعوذ بهما، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. كان يتعوذ من سوء الأحوال الجوية. يجب أن نحط عندنا لما نأتي على إنسان نخاف منه، على مكان نهاب منه، أذكار المساء والصباح نقرأ المعوذتين. ففي المعوذتين خير كثير. بل إن النبي صلى الله عليه وسلم لما سحر أنزل الله عليه المعوذتين. أحب الخلق إلى الخالق محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم لما سحر أنزل الله عليه المعوذتين. ولو كان هناك شيء أفضل وأخير وأطيب وأقوى وأحد وأقد وأقوى من هذا لأخبر به النبي صلى الله عليه وسلم، ليتقي سحر الساحرين ويفك عنه سحر الساحرين، وليفك سحر المسحورين أيضا، وليتحصن به كل عباد الله المؤمنين. المعوذتين هذه. بل قال صلى الله عليه وسلم: كان يعوذ الحسن والحسين. يعني ندخلها بس كده الآن على الإنسان. كان يعوذ، فلما نزلت المعوذتين عوذهما بهما وترك ما سواهما. إذن المعوذتين عظيمة وكبيرة وشأنها كبير وفضلها عظيم، ويكفي أنها كفتاه من كل شيء، تكفيك من السموم والدواب وشياطين الإنس والجن والسحر والعين ووساوس الشيطان وشياطين الإنس وشياطين الجن، من كل شيء يكفيك. بل تكفيك من كل ما أهمك وأغمك، لأنها كلام الله جل وعلا، وأمر بها الله جل وعلا لنبيه صلى الله عليه وسلم. إذن 1 المعوذتين. 2 لا أنسى أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أقرأها إذا مسيت 3 مرات: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. وإذا نزلت في كل مكان أقول: أعوذ بكلمات الله التامات. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من نزل منزلا، أي منزل، أي مكان، فقال: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، لا يضره شيء حتى يرتحل من مكانه. ربي نفسي أنا أنها إذا هبطت الطائرة في بلد من البلدان أول ما تهبط أقول: أعوذ بكلمات الله التامات، يقينا تاما كاملا، لأنها صح الخبر عن سيد البشر محمد بن عبد الله الذي لا ينطق عن الهوى، الذي علمه شديد القوى. قال: من نزل منزلا فقال: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، لا يضره شيء أبدا، أي شيء. إذن 1 المعوذتين، 2 كلمات الله التامات من شر ما خلق. جاء رجل للنبي صلى الله عليه وسلم قال: يا رسول الله، رأيت البارح من عقرب قرصتني. قال: لو قلت أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ما ضرتك. ما قال ما قرصتك، قال ما ضرتك، فإنه لن يضرك شيئا بإذن الله. خلاص. 2 الثالثة أقرأ بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم 3 مرات إذا أمسيت و3 مرات إذا أصبحت. خلاص لن يضرك شيئا أبدا. يروى في بعض القصص لبعض السلف أنه كان قيل له: إن بيتك قد احترق. قال: إنه ليس بيتي الذي يحترق. قالوا: بيتك، انظر إلى الدخان، الدخان يخرج الآن. قال: ما هو بيتي.
فإني قلت بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الله. ثم لما رأى فإذا هو البيت الذي يجاور بيته، يعني بيت الجوار، فرآه يوم من الأيام قد كسرت رجله، قال ما لا رجلك قد كسرت؟ قال إني لم أقل بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. طبعا هذا من باب إذا قدر الله سبحانه وتعالى قد يقع العبد، لكن الإنسان إذا حرص على ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم كفاه الله وحماه. إذن 3. الرابعة، نحن عندنا صراع مع العدو. العدو هذا الأزلي اللي باقي الأساسي، أي نعم. الأساسي اللي أرسلها الله عز وجل فتنة لنا، وأخرج أبينا وأمنا من الجنة ولم يخرجهم ترى بقوته، لم يدفعهم ولم يجذبهم، بل أخرجهم بحيلة التوحيد، فقاسمهما أني لكم من الناصحين. تقول لآدم أطيعه، أو يقسم أحد بالله كاذبا؟ في أحد يقسم؟ ذكي لكنه ضعيف، ولذلك الله سبحانه وتعالى يقول إن كيد الشيطان كان ضعيفا. ضعيف. كيد الشيطان كان ضعيف، لا يصمد أمام أسماء الله وصفاته. ولذلك اللي يشوف كل الأذكار التي أمرت بالتحصن فيها وكفاية من الشياطين كلها قامت على قضية التوحيد. إذا أنا أقرأ آية الكرسي إذا أصبحت، وأقرأ آية الكرسي إذا أمسيت، فهذه القراءة إذا أصبحت وإذا أمسيت قال صلى الله عليه وسلم من قرأ آية الكرسي إذا أصبح حفظ من الجن حتى يمسي، ومن قرأها إذا أمسى حفظ من الجن حتى يصبح. إذن أنا أقرأ آية الكرسي من الصباح إلى المساء، المعوذتين من الصباح إلى المساء. طيب إذا قرأتها بعد الصلوات، شوف أنا في الحصن اللي أنا فيه، الحرز اللي أنا فيه. طيب النبي صلى الله عليه وسلم يقول من قرأ آية الكرسي دبر كل صلاة لم يكن بينه وبين الجنة إلا أن يموت. طيب إذا تخيل الواحد يقرأها إذا أصبح حماية، ثم بعد كل صلاة يقرأها، إذن هو في حرز على طول هذا الوقت. آية الكرسي أيضا إذا أويت إلى فراشي فأردت أن أنام قبل أن ينام قرأت آية الكرسي فما يزال علي إيش؟ حافظ من الله. إيش معنات الحافظ هذا؟ حفظ الله من إيش؟ من كل المساوئ. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث فهمه، قال من أوى إلى فراشي فقرأ آية الكرسي، أو كما قال صلى الله عليه وسلم لا يزال عليه من الله حافظ، المعتدين والسراق والجراثيم وكل شيء. سبحان قال موضوع الشياطين ذا ولا يقربه شيطان، هذا أمر آخر. إذن هي حفظ لك من كل شيء وحماية لك أيضا من الشياطين. ولو قرأها على أبنائك أيضا. إحنا ما جينا على موضوع التحصيل. نعم. إحنا ما جينا على موضوع التحصيل. إحنا ما جينا على موضوع التحصين اللي هو للأبناء. لا يزال عليه من الله حافظ ولا يقربه شيطان. إذن إحنا قلنا المعوذتين، أعوذ بكلمات الله التامات، وآية الكرسي، وبسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء، ونأتي على ختامها الخامسة. ما نريد أن نطيل، إحنا قلنا ما نكثر ولا نطيل. هذه إذا فعلتها الخمسة، أذكر لكم الخامسة الآن. فأنت في حصن منيع، لو اجتمعت عليك شياطين الإنس والجن لا تستطيع إليك سبيلا بإذن الله، لأنك مع الله، ولأنك اعتصمت بالله، وأنت لذت بالله واستعدت بالله. فمن يستعن بالله كفاه، ومن يتوكل على الله يكفيه، وكل شيء دون الله مكفي. الله يسأل العباد يقول أليس الله بكاف عبده؟ طيب ويخوفونك بالذين من دونه، فإذا كان كل شيء دون الله فمما تخاف إذا كان الله على عرشه مستوي استواء يليق بجلاله جل جلاله وتقدس أسماؤه. إذن الخامسة والنهائية ألا أنسى الحديث العظيم دعاء النبي صلى الله عليه وسلم الذي قال فيه، قال إذا خرج الرجل من بيته، 3 كلمات بسيطة، إذا خرج الرجل من بيته فقال بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله، قالت الملائكة كل الملائكة الله أكبر، قالت هديت إلى الصراط المستقيم وكفيت ما أهمك وأغمك ووقيت ببركة تلك الدعوات. من هي هذه الملائكة؟ جبرائيل عليه السلام. يقول النبي صلى الله عليه وسلم أذن لي أن أتحدث عن ملك من الملائكة ممن يحملون عرش الرحمن ما بين شحمة أذنه وعاتق مسيرة 60 سنة.
الله. لا إله إلا وجبريل يقول رأيت جبريل على هيئته التي خلقها الله إياه، له 600 جناح، إذا فرد أحد أجنحته سد الأفق. وهي 3 كلمات. تخيل هذا، وخلق كثير لا يعلمهم إلا الله من أولئك الملائكة، كلهم يقول هديت وكفيت ووقيت، بس لا، وتنحى عنه الشيطان. ثم يأتي شيطان آخر يريد أن يتمكن من هذا المتحصن، يقول له الأول لا، وين ذاهب؟ ما ظنك برجل قد هدي وكفي ووقي. الله. هديت إلى الصراط المستقيم، كفيت ما أهمك وأغمك، ووقيت ببركة تلك الدعوات. وش هالدعوات ذي؟ بسم الله توكلت على الله، أعظمها وأكبرها وأخيرها وأفضلها وأطيبها وأزكاها وأحلاها هو الله. لا إله إلا الله. بسم الله. اللي يقول ابن القيم كل كمال وكل جمال وكل فضل وإحسان وخير وبر فهو منه وله. الله. هذا الاسم الشريف العظيم الذي تستنزل به النعم وتستدفع به النقم، هذا الاسم الشريف العظيم الذي ما قام به ضعيف إلا وهبه الله القوة، وما قام به مستوحش إلا آنسه، وما قام به طريد إلا آواه، وما قام به فقير إلا أغناه، وما قام به مستوحش إلا آنسه، وما قام به محتاج إلا سدت حوجته. هذا الاسم الشريف الذي قامت به السماوات والأرض، ونصبت سوق الجنة والنار، وانقسمت الخلائق إلى أشقياء وسعداء. هذا الاسم الذي من أجله جردت سيوف الإسلام ونصبت الجنة والنار، وقال كلاما كثيرا عن هذا لا يتسع المقام عن هذا في ذكره. هذا واحد منها، بسم الله. ثم من يتوكل على الله فهو حسبه، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، أليس الله كاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ولا حول ولا قوة إلا بالله. هذا الرجل أحال حوله وقوته إلى حول الله وقوته، ومن يحيل حوله وقوته إلا يكفيه. هذه ال5 أشياء: قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع 3 مرات إذا أصبح وإذا أمسى. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.